اوكي. دونك عاودت رسمت واحد المستوى عقدي. دونك هاد القطعه ا بي، اوكي، الافصول ديال ا هو اكس ا، الارتوب ديالها ايكغيك ا، الافصول ديال اي بي هي اكس بي، والارتوب ديالها هو ايكغيك بي. اوكي بيان سور جوج ديال النقاط في المستوى العقدي. بيان دونك دابا انا بغيت منتصف القطعه. دونك فاش كنقول منتصف القطعه يعني النص ديالها. اوكي يعني باغ اكزومبل الي لا، باغ اكزومبل هذه هي اي. يعني شنو كنقصد بمنتصف القطعه؟ يعني هاد المسافه هي هاد المسافه. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك انا باغ اكزومبل هذا هو اكس اي، اوكي، وهذا هو ايكغيك اي باغ اكزومبل. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان، انا بغيت اللاحق ديال منتصف القطعه. دونك يعني هو اكس اي و ايكغيك اي. دونك كاين اللي غادي يدير لي باغ اكزومبل بغا اكس اي غيدير ليا اكس بي ناقص اكس ا مقسومه على 2. يعني هو غيبان لي بان هاد المسافه هي نفس هاد المسافه. نو اتونسيون، باسكو درت لكم بحال هكا نقدر نميل غير المتجه بحال هكا كلشي كيتبدل. اوكي اتونسيون. اوكي سيغ ماشي غنشد هاد يعني كندوي لك على هاد المسافه ونقسم على جوج على دو يعني راه هي هاد اكس اي. نو، حيت اكس اي راه هي هادشي كامل. اوكي اتونسيون هادشي كامل. بيان دونك كيفاش غنحصلوا على اكس اي؟ السؤال زوين هذا. دونك غنحاول نعطيكم واحد الميثود. دونك هاد الميثود عقلوا عليه عافاكم مزيان، عقلوا عليه مزيان حيت غادي يفيدكم من بعد هادشي. حيت المات حاولوا ما تحفظوش هاد الامور حيت فريمون ساهله، يعني ساهله حيت باسكو يعني هاد العدد العقدي المشكل اللي فيه ان الاغلبيه كيمشي كيحفظ القواعد. نو، ومن بعد يعني ما كيقدرش يطبقهم اولا يعني كيتبدل ليه غير السؤال ما كيفهمش شنو غيدير. اوكي دونك حاولوا تخيلوا معايا داكشي مليانيا. اوكي وبيان سور القواعد تعرفوا منين جا. بيان باش ما نطولش عليكم نبداو. لاحظوا معايا مزيان ان بايزون غادير لكم هنا واحد المستقيم اللي غيكون متوازي مع المحور الحقيقي، يعني هذا. وهنا كذلك غندير لكم نفس القضيه، مستقيم اللي غيكون متوازي مع المحور الحقيقي بحال هكا كويس. دونك شنو كيتستنتجوا؟ الا قلت لكم واش هاد الزاويه هي نفس هاد الزاويه مثلا هذه الفا، غتقولوا لي وي سي باسكو يعني هادو متوازيين وهنا عندنا مستقيم واحد يعني كيقطع جوج ديال المستقيمين متوازيين، فإن الزاوية التي تفصل بين المستقيم والمستقيمين متساويتين. دونك الزاويتين متساويتين. بيان وهاد بيان سور بما ان اي هي منتصف قطعه يعني قلت لكم هاد المسافه اي بي هي نفس المسافه ا اي. وينو هاي درت لكم جوج شراط هنا جوج شراط هنا. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان، لاحظوا معايا مزيان كيفاش غنجبد. باغ اكزومبل بيان سور كنتمنى تكونوا عاقلين شويه على بعد العلاقات المثلثيه يعني السينيس كوسينيس. دونك فاش كنقول السينيس بيان سور هو المقابل على المحايد. اوكي دونك المقابل ديال الفا مثلا هو اللي مقابل معاه هو هذا، والمحايد هو هذا. اوكي بيان سور اولا الوتر الوتر المحايد هذا المقابل والمحايد هو هذا والوتر هو هذا. اوكي دونك هذا بيان سور كيتسمى الوتر، هذا المقابل هذا المحايد اللي حداه. اوكي حداه. بيان دونك انا قلت لكم مثلا سينوس الفا، نخدموا في هذا المثلث هذا. سينوس الفا شنو غادي تساوي ليا؟ هو المقابل ديالها يعني هاد المسافه هذه اللي هي شنو كتساوي ليا هاد المسافه يعني هي ايكغيك بي ناقص ايكغيك اي، يعني ايكغيك بي ناقص ايكغيك اي، وغنقسمها على الوتر. الوتر هو هذا. دونك الوتر باغ اكزومبل انا ما عرفتش، دونك اللي عارف انه كيساوي مثلا ار، وهاد ار هي نفس اللي كاينه هنا يعني هي نفس ار هنا يعني نقسمها على الوتر ار. دونك غادي دابا نخدموا بالمثلث الثاني هذا، يعني سينيس الفا كتساوي كوا؟ سينيس الفا غتساوي ليا المقابل ديالها اللي هو هاد المسافه، يعني هو هاد المسافه يعني هي ايكغيك اي ناقص ايكغيك ا، ايكغيك اي ناقص ايكغيك ا. وي ونو مقسومه بيان سور كذلك على الوتر. الوتر هو ار، هو المسافه ار. بيان دونك لاحظوا معايا سينوس الفا يعني هاد الشيء كيساوي هاد الشيء. دونك غنختزل ار مع ار ما يبقاش، غتبقى لي ايكغيك بي ناقص ايكغيك اي كتساوي ايكغيك اي ناقص ايكغيك ا. دونك غنجيب ايكغيك اي في نفس الطرف يعني غتعطيني 2 ايكغيك اي كتساوي ايكغيك ا زائد ايكغيك بي، يعني ايكغيك اي شنو غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا ايكغيك ا زائد ايكغيك بي مقسومه على كوا؟ على 2. بيان دونك دابا حصلت على الارتو يعني حصلت على ايكغيك اي. بنفس الطريقه غير غنستعمل الكوسينيس. دونك الكوسينيس، دونك لاحظوا معايا الكوسينيس
ديال الفا اللي هو محايد، يعني هاد المسافه باغ نخدم في هاد التريونغل ريكتونغل، يعني في هاد المثلث قائم الزاويه. دونك يعني المحايد هو هاد المسافه، يعني اكس بي ناقص اكس اي، اكس بي ناقص اكس اي، وي و نو، ديفيزي بار كوا، ديفيزي بار الوتر اولا مقسوم على الوتر اللي هو ار. ونفس القضيه مع عاوتاني في هاد المثلث في قائم الزاويه، كوسينيس الفا كيساوي دو سامبلومون المحايد هو هاد المسافه، يعني هاد المسافه هي اكس اي ناقص اكس ا، اكس اي ناقص اكس ا مقسومه على الوتر اللي هو ار. بيان، دونك هذا كيساوي هذا، يعني هذا كيساوي هذا، ار غتمشي مع ار غتبقى لي تو سامبلومون اكس اي ناقص اكس ا كتساوي اكس بي ناقص اكس اي، يعني 2 اكس اي كتساوي اكس ا زائد اكس بي، يعني اكس اي كتساوي كوا، كتساوي اكس ا زائد اكس بي مقسومه على 2 تو سامبلومون. دونك هذه هي الخاصيه اللي غتجي من بعد. نتمنى يعني نكون توفقت باش فهمتوها، باسكو يعني هادشي كامل فاسيل. اوكي بيان سور هادي ديال الفا راه بانت لكم قبيله، يعني ما كاين لاش نوضح اكثر. اوكي مفهومه. اوكي متجه ا بي علاش؟ باسكو يعني درنا الازاحه مع واحد المتجهه اخرى كيكونوا لهم نفس المنحى، لهم نفس المنظر، متوازيين يعني متساويتين. دونك لكل الفا بيان سور دابا غنشوفوا بيان سور منتصف القطعه. دونك لاحق النقطة إي منتصف إي، يعني هي منتصف القطعة أبي. أبي كندير بحال هكا، يعني كندوي على قطعة بحال اللي قلتي واحد الانترفال، ولكن هنا اتونسيون كاين فرق ما بين انترفال كندوي على في الضغوات ار، ولكن فاش كنقول قطعه واحد القطعه كومسا. اوكي يعني تقدر في المستوى، يعني كيف ما درتها كتبقى قطعه. اوكي يعني كتكون محدوده. اوكي بيان، دونك منتصف القطعه ا بي يعني غنرمز ليه بالزد اي. شنو غيساوي ليا زد اي؟ لو سامبلومون هو كوا، هو اكس ا زائد اكس بي مقسومه على 2 زائد اي فوا ايغريك ا زائد ايغريك بي مقسومه على 2. وين بيان، اولا ندير لكم هاد النوطاسيون، اكس ا زائد اكس بي مقسوم على 2 زائد اي ايغريك ا زائد ايغريك بي مقسوم على 2 تو سامبلومون راه هي زد ا زائد زد بي مقسومه على 2 ديريكتومون. هنا كذلك بالنسبه مثلا في المتجهه بيان سور ديال ا بي راه تو سامبلومون كوا هادي راه هي زد بي ناقص زد ا. اتونسيون هادشي راه فريمون يعني غير بسطت لكم اكثر. هنا كذلك شناهي هي الفا في زد بي ناقص زد ا. بيان دونك مزيان. بيان دونك نمسح هنا ونعطيكم اخر خاصيه ولا اخر نتيجه. نمسح هادي دونك صاي، دونك فهمتوا منين جات، يعني انا غير بسطت لكم وصافي. دونك اخر نتيجه لي بيان سور، اخر نتيجه شنو غتقول لنا؟ اللي كانوا بيان سور النقط مستقيميه. فاش كنقول نقط مستقيميه يعني نقط تنتمي الى نفس المستقيم. بيان دونك بيان سور ا و بي و سي مثلا نقط مختلفه مثنى هاد مثنى يعني جوج بجوج مختلفين، يعني تو سامبلومون ديستانكت دو ا دو. اوكي يعني وحده ا ما كتساويش بي وما كتساويش سي، و بي ما كتساويش ا وما كتساويش سي. تو سامبلومون هذا هو المعنى مثنى. اوكي نقط مختلفه مثنى. نقول ان ا و بي و سي دونك مسحنا مستقيمه إذا كان تو سامبلومون إذا كانت شنو المتجهة مثلا أ بي مثلا كتساوي واحد الكا في المتجهة أ سي. هذا هو المعنى. يعني أيضا مسحنا دونك رابيدمون نحاول ندير هادشي، نحاول مليانيا باسكو يعني دونك باغ اكزومبل ندير واحد المستقيم
باغ اكزومبل هنا مثلا ا بي مثلا سي، يعني هنا مستقيمين. اوكي دونك لاحظوا معايا، يعني المتجهه ا بي هي هذه، المتجهه ا سي هي هذه. اوكي دونك هذه كامله. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا باش يكونوا بيان سيغ مستقيميه هاد النقط او بي و سي، خاصهم يكونوا نفس المستقيم. يعني هاد المتجهه ا بي كتساوي واحد السكالير، واحد المعامل في المتجهه ا سي. وي نو باسكو يعني باغ اكزومبل هادي باغ اكزومبل هي ا بي شنو كتساوي 2 ا سي باغ اكزومبل. اوكي يعني كنلقى واحد الغير اوكي مع ك ينتمي الى اخ، مع ك ينتمي الى اخ. دونك هذه بيان سور هي لا ديفينيسيون. دونك حنا كنخرجوا منها واحد البروبوزيسيون اللي بيان سور كتساعدنا بزاف. دونك بيان سور ا بي شنو هي ا بي؟ ا بي تو سامبلومون اللاحق ديال ا بي، ها هي اللاحق ديال ا بي هو اللي كيتكتب على شكل زد بي موان زد ا. دونك زد بي موان زد ا، واللاحق ديال ا سي هو زد سي موان زد ا. دونك زد سي موان زد ا. وي ولا قلنا هذاك اللي كيكون في اليمين كنقص منه اللي كيكون في اليسار، يعني اللاحق ديال اليمين ناقص اللاحق ديال اليسار. دونك لاحظوا معايا هنا غنقسم. دونك عندي الحق نقسم، وي هنا ما عنديش الحق نقسم على المتجهات. ردوا معايا البال، المتجهات ما كنديرش المتجه ا بي مقسوم على المتجه ا سي، نو، ولكن كندير هنا عدد مقسوم على عدد. اتونسيون اوكي، يعني المتجهات ما عندناش فيهم قسمه، ما كنديروش المتجه ا بي مقسوم على المتجه ا سي، ولكن الحاق وي باسكو راهم اعداد. اوكي اعداد بيان سور تخيليه. دونك زد بي موان زد ا مقسوم على زد سي ناقص زد ا. بيان سور هادشي كيساوي ك. الا لقيت هاد ك ينتمي الى اخ راه كنقول بان النقط مستقيمين. دونك هذا هو الميثود اللي كنستعمل بيان سور. اوكي دونك هذا هو الميثود اللي غنستعمل باش بيان سور نبينو مستقيمين. اوكي